اكو عندنا فد عرف وتقليد بالي كلش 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 مو حلو. يعني دائما عندنا اللي يناقش هو ما مؤدب، وهذه نظرة خاطئة. اللي يناقش مؤدب، اللي يناقش يريد يفهم. من أناقش الأستاذ أريد أفهم، من أناقش الوالد أريد أفهم، من أناقش الزوجة أريد أفهم، من أناقش الزوج أريد أفهم. لا تقول عني قليل أدب، لا. المناقشة كما يقول علم النفس لا تصدر إلا عن العبقرية والبراعة والتقدم والتطور الذهني. اللي عنده خمول ذهني ما يناقش، لكن اللي عنده طاقة ذهنية يناقش حتى يفهم. وأكثر من يفهمون هم الذين يناقشون. لكن احنا عندنا شنو؟ ثقافة شعبية. تناقش هاي شنو هاي؟ هيك يقول له مثلا إذا أب دا يحكي ويا ابنه أو أم، تناقش شنو القلة الأدب؟ العفو، بشنو كنت قليل أدب؟ دا أقول شنو الغاية من دا تقول لي هيك؟ شنو الغاية؟ أريد أفهم. هذا ما يعتبر قلة أدب. السيدة الزهراء قدمت لنا هذه الصورة الحضارية. طبعا في أماكن المناقشة متوقفة، لا أحد يستطيع أن يناقش الله عز وجل في تشريعه بلا شك. أمرنا الله عز وجل وعلينا الامتثال لرب الأرباب. لكن أنا دا أتكلم في إطار المجتمع البشري. إحنا كبشر هل يحق لنا مناقشة الآخر؟ نعم يحق لنا. هذا قدمته لنا الزهراء عليها السلام.